أهلا وسهلا حبوباتي، كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي بوصفة جديدة كيف ما وعدناكم في هذا الشهر المبارك. اليوم غادي نوجدوا كاب كيك بالشوفان، كيجي جد جد رائع وغزال وخفيف وكيجد في رمشة عين. ودابا ندوزو للمقادير اللي غنحتاجو. هو نصف كأس من الحليب بحرارة المطبخ، شوكولا للتزيين، 2 بيضات، عندي 3 موزات، وعندي السكر الأسمر لربع كأس. كيف ما كتشوفوا تقدروا تعوضوها بالعسل. هنا عندي 2 كيسان د الشوفان وفانيلا وخميرة د الحلوى. هنا في المول ديالنا غادي نوضعو البنان ديالنا وغادي نفزعوه حتى كيتجانس. ومن بعد كنزيدو عليها فانيلا، سكر فاني، وكنضيفو عليها واحد قفصة من الملح، قليل من الملح. وبعد كنضيفو المكونات كاملين، البيض، الحليب، السكر. كنخلطو مزيان. كنوضعو الشوفان ديالنا وكنخلطو الا كان الشكل بحال هكذا مزيان. كان انه قاصح كنزيدو القطرات من الحليب بشويش بشويش، وحنا كنحركو حتى كنوصلو على هذا الخليط بهذه الطريقه هكذا. من بعد كنوضعوهم في المول ديالنا وكنزينوهم من الفوق بالشوكولا. هما ما كيتنفخوش بزاف، بالحق كيجيو لذاذين وفنين. ومن بعد ما خرجنا الكاب الكيك ديالنا بالشوفان اللي كيجي جد جد رائع وخفيف وسهل ومال، تزين به الطاوله ديالك، اولا بعد التراويح تشربوا مع كويس اتاي وشويه ديال السفوف، كيجيو رائعين وبالصحه والراحه. اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من التعليق ديالكم ورأيكم البناء، ومع السلامه ودمتم في رعايه الله.